قال سليم الحنيف: رمقت عتبة ذات ليلة بساحل البحر، فما زاد ليلته تلك حتى أصبح على هذه الكلمات، وهو قائم يقول: إن تعذبني فإني لك محب، وإن ترحمني فإني لك محب، فلم يزل يرددها ويبكي حتى طلع الفجر. إذا واحد راح سيران على البحر، هو يسبح ويلعب ويضحك ويأكل، ثم ماذا؟ فرصة مناسبة. أنت إذا أخذت إجازة من عملك 5 أيام، هذا ما يتاح في كل وقت. إذا أخذت إجازة أسبوع، ما يتاح في كل وقت. خذ لنفسك حظها، بس كمان اجعل لربك حظه. فرصة مناسبة الحقيقة تكثر من العبادة في وقت الإجازة. يوم الجمعة هو يوم عطلة عند المسلمين، عطلة من الأعمال يعني الدنيوية، بس هو وقت مناسب جدا لتتفرغ فيه للعبادة، لتقوم من الليل أكثر، لتحضر مجلس الفجر وطلوع الشمس مع الذكر أكثر، لتحضر مجالس قبل صلاة الجمعة، لتحضر مجالس بعد صلاة الجمعة إلى أن تغرب شمس هذا اليوم. خاصة كما سمعتم: وإن يوم الجمعة أفضل يوم عند الله تعالى. يعني أفضل يوم عند الله تعالى شو معناته؟ إذا قلت لك بكرة أحسن يوم يشتروا الزباين فيه من السوق، شو بتعمل؟ من هلأ بتنزل على المحل، من هلأ بتدقدق لشركائك وجرائك، انزلوا بكرة، قال أكثر يوم بده ينباع فيه بالسوق. شايف؟ يعني تجتهد أكثر بهذا اليوم. وإذا واحد راح ناله بكرة أكثر يوم حيجيك زباين وتقبض، قام راح نام بكرة، قال لك خلاص يلا حننام أكثر لأنه بكرة في زباين مسكرين، حبنام للساعة 11-12، بعدين باكل فول وتسقيل، بعدين هيك بنزل لي شي ساعة زمان على هالسوق، طلطين هيك على الشباب بسلم عليهم، بعدين برجع كمان بطلع سيران أنا ومرتي ولادي. يا رجل، إذا كان هو هذا اليوم أكثر يوم فيه عطايا، معناته اجتهد أن يكون أكثر يوم إقبالاً على الله. هلأ لا ريب بأنه كمان صلتك لأرحامك، نزهتك مع زوجتك وأولادك، إدخال السرور على أهل بيتك، حتى راحتك في جسدك، هذا في الإسلام تزداد به قرباً إلى الله تعالى إن نويت. يعني إذا أنت ناوي إدخال السرور على زوجتك تقرباً إلى الله، ناوي أن يعني تأخذ قسطاً من الراحة مشان تعود إلى عملك لتعفى نفسك وأهلك عن الحرام منيح. بس على كل الأحوال لو يعني زدنا في هيك نصاب العلم في يوم الجمعة، والله هذا مكسب. عتبة الغلام يقول صاحبه: رمقت عتبة ذات ليلة بساحل البحر. يعني إما أنه طالع له شي سيران، أو لعل يكون لا أدري أين داره، يعني لعل في بلده يوجد بحر. على كل الأحوال رمقه بساحل البحر، قال: فما زاد ليلته تلك حتى أصبح على هذه الكلمات، وهو قائم يقول، يخاطب ربه: إن تعذبني فإني لك محب، وإن ترحمني فإني لك محب، فلم يزل يرددها ويبكي حتى طلع الفجر.